وأشبعناه نقاش وأشبعتي نقاش أنت وأشبعناه نقاش وأنا حبيت إن أنا أتحفظ على رأيي لين ما نشوف شو أتحفظ على رأيي. إن شاء الله هذه هي صح. لازم تقبلين. ممكن أتقبل، ممكن أرضى، ممكن أفكر وممكن أتراجع، ممكن. أنت ما بدأت. أنا؟ أنتي وأنت واجهتي صعوبات معهم وأنت عارفة وش اللي صار لك، تمام؟ لأنك ما صرتي على هواك. وأنتي. أنت قولي لي دوري وعلميني. شنو الفرق بين مسؤوليتي ومسؤوليتكم؟ شنو الفرق بين أسئلتي وأجوبتكم؟ غير السؤال هذا. ليش غيره؟ ها؟ ليش غيره؟ الخبرة، ملاحظة بس. الجهل، اي نعم مروش هذا، شفتي ولا لا؟ المعرفة ما أدري شوف لو تقعد من اليوم إلى بكرة والثقة. الله مهدنا أعصابنا الله. جمعوا لي هالكلمات مع بعض يمكن نعرف شنو الصح وشنو الخطأ. وتبغون جواب ثاني بعد؟ ما في شيء غلط وما في شيء صح، في أشياء يعني نسبية. الجهل يكشف الوقت مهما طال أو قصر. لا مو صحيح بالحمد لله يعني هذا لا صحيح. لو تقول لا مو صحيح صحيح. والثقة تحتاج وقت عشان تنبني، بس ترى احنا بنشرح القضية من أولها، احنا كنا ساكتين عليها. بموقف واحد ممكن تنتهي. صحيح. زي ما قلت لك الهدف وفي هاللحظة اللي هي الفاصلة صعب كثير نفتح صفحة جديدة ونرجع نبتدي.
بيطلع من الخيل بينحاش. الارض لا هي لي ولا هي ملكي ولا تخصني، وانا اللي ببنيها وانا اللي بدفع فيها الدراهم. يعني هي اقل شيء بتكلفك الارض على السور اللي هم حاطينه، السور الحلب 600,000 ريال ل 5000 متر، غير معقول. بس مروان يعني الحين بيتراجع عن هاي القرار اللي خذه؟ والله متأملين فيها الخير مروان، لأنه هو كل الأمان اللي طلعت من مروان يقرأ العقد زين ويطبق شروط. اي بس اللي هو اوريدي بنينا عليها قرا. بنينا. مروان موجود؟ طبي ايه. عرفتوا الموضوع طبعاً، ولأني ما أنهيت الأسبوع اللي فات ولا أعطيتكم جواب واضح تفهمون فيه إيش صار، لازم نعرف وين واقف الموضوع حاليا؟ والله سمو الامير طبعا طلب منا التريث في القرار هذا. بعد ما تم اتخاذه؟ تريث في القرار لم يتخذ. يعني الان حنا قلت لك في الاخير وجودنا هنا لخدمه الناس هذه. مروان شلون ما اتخذ وانتم طرشتوا حق الناس؟ ايش؟ طرشتوا لهم انه ترى بيرتفع كذا كذا وعندكم 12 يوم للرد، فانتم اوريدي طرشتوا لهم اياه. طيب فالقرار تم اخذه. هل سيتم التراجع عنه؟ النادي زي اي مكان في العالم وانت اخبر لازم يصير له يعني ذراع استثماري، صح ولا لا؟ في الاخير انا عشان اقدم الخدمات هذه اللي قدمها للناس هذه ما اعرضك مليون بالمية. توجه البلد كله توجه البلد كله ايش؟ انه يصير فيه سستينابيلتي. اكيد صناعه استثمار. نعم. لكن يعني عشان اوريك كيف يعني سمو الامير قال على ما قالوا تريثوا في الموضوع الان، عدوا درسوه واعطوا فرصه للناس هذه ان نطلع بباكج يوائم الجميع. اوكي، اذا اليوم انا اقدر اقول حق الناس ان هذا القرار ملغي حتى يتم اعاده دراسته. نتريث فيه ليس ملغي. هذا القرار لن يتم تطبيقه حتى يتم دراسته مره اخرى واعلانه مره ثانيه للناس. هي بكل بساطه التريث حتى نطلع بباكج متكامل. بس هو هاي ما كان دراستك انت، كانت دراسه محمد الجاسر صح؟ فصعب علي اناقشها معاه. ما يعني انا جاي اكمل مسيره ومحمد ما قصر في امور كثيره يعني. بس هو تم الموافقه عليه من قبل وتطبق؟ اوكي. لكن هذا لا يعني انه خطا القرار. انا ما في شيء غلط وما في شيء صح. صحيح. في اشياء يعني نسبيه. صحيح. زي ما قلت لك الهدف نطلع بباكج متكامل لما يجي ياخذ اسطبل بالقيمه الفلانيه مقابلها الخدمه الفلانيه. اوكي. حتى ما يكون الموضوع يكون يعني مدروس بطريقه يعني. حلو، فبتعلقونه حاليا لين ما تكملون هاي الدراسه. أعتقد هذا كل اللي تحتاجون تسمعونه الحين، بس أنا أحتاج شيء ثاني شوي شغل بالي. خلينا نقول الأسبوع هذا قاعدين نشوف الجدول شكله جديد، جدول السباقات عن مختلف عن السنوات الماضية. أسلوب يعني إنه عالمي يكون مرتبط البوابة رقم 1 بالحصان مباشرة. يعني أول حنا لما كنت تشوف الأسماء في البرنامج ما تكون نفس البوابة. الحين خلاص أنا أعرف إن البوابة رقم 1 الحصانة فلان، البوابة رقم 2 الحصانة فلان. إحنا صرنا نمشي الحين على البوابات مو على أسماء الأشخاص. أسماء الأشخاص محفوظة يعني حقوقهم كأسماء ولهم التقدير والاحترام، لكن إحنا الحين نمشي على بوابة. جدا ما أريح، خلاص ريح راسك، تعرف رقمك 1 استردك 1. القصد المتابعة جوا وبرا السعودية، لأنه إحنا الحين في انفتاح تنسيق أنه يصير سباقاتنا تبث خارجيا في المستقبل إن شاء الله مع كأس السعودية إلى آخره. فيصير بكرة لما الناس تجي ما تدري إحنا طريقتنا كيف، إحنا لازم نمشي على الطريقة العالمية مو على طريقتنا. ويمكن أنت حسب ما أنت عارف خاصة صالح أنت قريب معانا إنه أغلب توجه النادي الآن صار خطوات عالمية يعني. فالقوانين والأنظمة وطريقة الشغل والتنسيق والترتيب على نفس النهج إيش العالمي. فهذا التنسيق هو بيصير عندنا فيما هو قادم، وعدة أمور بتشوفها في اللي قادم نفس النهج إن شاء الله. بعد قرار سدد إلغاء التثبيت، هو ما له دخل في قرار إلغاء التثبيت. الحين قرار إلغاء التثبيت أنت لك حصان موجود في الشوط. هذا ما له علاقة. صدد إلغاء للحين ما لغى التثبيت. تثبيت ايش فيه؟ ما تبي تتكلم عنه؟ ايه الايجارات ممكن نتكلم فيه. التثبيت لان ستيل يعني شويه سبجكت يعني هات. I know it's hot
بس انا كل اللي ابي اعرفه، واعتقد اللي الناس تبي تعرفه لطالما النادي اصدر القرار في انه بصدد الغاء التثبيت، انه تبي تعرف ليش بصدد، شنو بيصير، او بالاحرى شنو قاعد يصير. ايه عشان كذا اقول لك ذيس از يعني التوبيك لسه ايفولفينج، عرفتي؟ قاعد يتطور. احنا الحين في طور انه ان شاء الله نبي نزيد يوم، يعني نبي نخلي في مساحه بين الاشواط، نبي نعطي مجال للملاك انه يشارك في اي شوط، مو باللي يستنى ويدور له على سبوت ما يلاقي مثلا انه يشارك. فكل هذه تعرفي ليرنينج كيرف، كنا قاعدين نتطور، وحتى التطور هذا والتوسع يطلع معه جابس مرات، تطلع مشاكل هنا طبيعي. هذه طبيعه الايفولوشن، طبيعه التطور. انت بصفتك مستشار، شنو كان رايك في هاي الموضوع؟ الراي اللي انت قدمته. اول شيء انا ما قدمت راي. انت حفظت على رايك؟ انا ما قدمت راي اول شيء. ليش؟ انا اتكلم من ضمن من يتكلم، وسمو الامير مطلع على كل شيء وعارف. وسواء التثبيت صار او ما صار هو في مصلحه الملاك. يعني شنو الراي اللي قدمته؟ يعني قلت ايه خلينا نجدم ونلغي التثبيت، قلت لا شنو قلت؟ حلو هذه، يا سلام عليك، انت تحطين على السلم يعني وش على السلم. لا أي واحد فيهم ابدا، انا قلت الراي للمصلحه العامه للجميع يعمل، بس هذا اللي قلت. اذا عطني سبب واحد ليش لم يتم تطبيق القرار حتى الان، او لم يتم تحديد تاريخ لتطبيقه بس. لازم ندرس كل الامور الجانبيه. لم تتم الدراسه ولحين ما صار في شيء. في دراسه لكنها قيد دراسه، يعني الدراسه لسه. فانت الحين تقول بصدد، ولكن ممكن مع مرور الوقت يكون ايه وممكن يكون لا، ايه وممكن يكون لا. ايوه هو بيلغى، خلصنا الموضوع. قلت لك اذا مستقبلا لقينا ان هذا الشيء يفيد المجتمع الخير، احنا هنا اللي ليش نقول بصدد؟ انا فدت الاسطبلات الكبيره وساعدتها، وارجع واقول لك ترى الاسطبلات الكبيره كان حق من حقوقهم التثبيت، لانه كان اول مضغوطين، كان 7 اشواط، كان يوم واحد، وبعدين كان ما في يعني عدد خيلهم اللي ينتجوها، وهم اسطبلات مهمه. طب هذول وين يروحون بانتاجهم وحضورهم؟ مو بالاولى خلاص اخذت القرار طبقه، انتهى الموضوع. لا بعض القرارات ما تقدر تطبقها على طول فوري، لازم تدرسها وتعرف وتهيئ الناس لها. انا قلت لك في الاخير اي قرار يجي له تبعات، يجي له على ما قالوا يصاحب وجع، يصاحب بعض الزعل. ما اظن ان في احد له حق يزعل بعد ما زادت الاشواط. الحين احنا وصلنا الحين 11 شوط، احنا الحين قاعدين نخلص الساعه 9 يمكن 9 الا. طب انا اليوم قاعد اعطي فرصه لخيلهم كلها، انا صار عندي 3 ايام في الاسبوع، اليوم الجديد سحب من عندك ما يقارب 150 راس خلال اليومين، فانا قاعد اعطي اريحيه. اليوم خيل شوط السنتين معنا 8 روس، قبل شوي شوط مرتجح 6 روس والميزان 5، يعني 5 وزنوا، يعني اريحيه صارت. اللي انتم قلتوه ان احنا بصدد الغاء التثبيت، معناته انتم بتلغونه وبصدد الالغاء، والالغاء سيتم. لكن اذا على الكلام اللي انتم قاعد تقوله، المفروض كان يعني الكلام اللي بتقولونه ان احنا بصدد التفكير في موضوع الغاء التثبيت. صح كلامي ولا انا غلطانه؟ هي على ما قالوا تجي كذا وتجي كذا، يعني ما تجي كذا وتجي كذا، هي تجي كذا. يمكن تقولون هذه وايد حنانه. الموضوع ما فيه انه انا موترتني كلمه بصدد، وجواب مروان وترني اكثر. تخليني افكر، هل هم لو زالوا في شك؟ موضوع التثبيت قرار انا اعتبره همش قبل لانه يتخذ قرار في تهميش. يعني انت قلت ولا ما قلت، هو اصلا همش. غير السؤال هذا ليش غيره؟ ليش غيره؟ لا بغيره ولا مستعد نفتحه ولا نناقشه مرة ثانية، خلاص. واشبعناه نقاش واشبعتيني نقاش. واقولها لكم من الآخر، بعد أسبوعين اجتماع مجلس الإدارة، والمفروض بتسمعون قرار الإلغاء. ما نسيت شيء. ما نسيت كل شيء قلتوه عن يوم الأربعاء، وسمعت رأيكم من مدربين وملاك، بس عشان نكون منصفين احس مو وقته حاليا، لانه يعني شوي لسه قاعدين اعرف ان الناس شوي عندها اعتراضات، بس ترى اعطى فرصه لهم يجون هنا صح. يبرزون، اعطى شويه قيمه تنافسيه،
انا اتوقع زي ما قلت لك بتبين معنا شوي إيه؟ ان شاء الله. فيعني في هاي انا معاكم، ما ابي اسال الحين، احس الوقت يحتاج سالتي خلاص يحتاج فتره زين شوي يسوون دراسات بعدين نقدر نسال في الوقت الصح. بس لطالما هو للتو تم تطبيقه اعرف انه بيكون في يعني مارجن اوف ايرور. أيوة. حتى توصلون للفاينل ان شاء الله. وان شاء الله قلت لك في الاخير كل ما يخدم الملاك والممارسين احنا بس استعد عقب شهر برجع اسال عنه. اوكي حاضرين. خطير بس انت كنت تبي التحدي قبلها. قبل هذه الانطلاقه فتحت البوابات على بركه الله اندفاع علي. انا اللي قلت اقصد اللي له مصالحه ثنتين. وبعدين يقولون كلامك غير صحيح. الأشواط الرئيسة كأس أمانة منطقة الرياض مفتوح الدرجات، إنتاج 3 إلى 4 سنوات تستعد. قيمة الجائزة 150,000 ريال، 6 رؤوس تمثل 5 شعارات. بتبحث عن شنو؟ كأس أمانة منطقة الرياض. بس اللي في الشوط من؟ مرتجع. مرتجع. بس المنطق يقول 6 في الميدان، والمنطق بعد يقول مستوى مرتجع أفضل مني، أنا من ضمنهم أفضل مني مرتجع. ترى بلعب فضيلة ولا نحتاج نطولها ترى، وكل اللي بتسمعونه الكاس مجملا يعني خفيف، لكنها ما شاء الله تبارك الله تربع على راس ترشيح مرتجع. روح مع بسم الله عليه تبارك الرحمن مرتجع. مرتجع وراس الشوط بدون منافس. انا اقول لك بيكسب ان شاء الله. يعني حصان فارق عن الخيل اللي معها كلها بالشوط. بس مو مهم نسمع اللي مشاركين معاش بيقولون. أنصاري وفهد، أختصر لك ما أدري. وفاء الكريم وبدر. من الأقوى؟ الأقوى والله ما أعرف أنا. ترشيحات الإخوان قالوا لك مرتجع، وأنا أتوقع مثلهم حسب التقييم. أعتقد هو اللي تقييمه 105. المحتوي وحسين. مرتجع اليوم هو اللي بيمشي الشوط على مزاجه، هو اللي بيروح. كلنا المشاركين الخمسة اللي بعد مرتجع أو اللي انسحبوا كلنا نبحث عن الأول اللي هو يعتبر الثاني فعليا هو الأول اللي ورا مرتجع. حسين اختصرها علي وعليكم، لكن باقي فداعة والسمرين. يروح لا مرتجح أول وإحنا آخر، عاد اللي في النص وزعهم زي تبي. والسمرين مو بس اختصارها إلا كأنه يقول سكتي أحسن. بس في ذمتكم نجامل بعض ليش؟ على أساس مو متوقعين؟ مرتجح يسيطر على هذا الشوط بهذا الحضور في المرتبة الأولى، فيما النزال يشتد في المراكز الأخرى، فيما مرتجح ما شاء الله تبارك الله يقدم نفسه بشكل رائع وجميل في موسم الرياض بكأس أمانة منطقة الرياض. ألف مبروك للأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز. متوقعين؟ إيه. ب14 طول؟ لا. بدون ولا نص كرباج؟ لا. ما شاء الله. أمي من الحصان الله يبارك لها. أحس على اللي سواه كلمة بطل شوي قليلة في حقه. وش فيها أكثر من كلمة بطل؟ خلينا نفكر في كلمة. ما أدري، أنت أعطيني كلمة هو يستاهل هو. ما أدري. والله يستاهل. لازم ندور شيء. لا بسم الله عليه، حسام ما شاء الله لا إله إلا الله، حسام يعني فاخر. وما شاء الله تبارك الله اليوم يعني مع النوعية ذي بسم الله عليه. بالضبط. يريح شغل الله يبارك له. بالضبط. إيه. ويعني الشوط اللي ما عندي شيء أقوله عنه، لأن احنا من بدينا الشوط بس احنا نشوف مرتجح، ما قدرنا نشوف شيء غير. أنا إيش قلت لك؟ آخر راس. ما أنا قلت لك مرتجح أول راس. ماني جاي أكسب، أنا قايل لك بس أنت الله يهديك حريص إنك تخليني أكسب، ما أبغى أكسب يا أخي. والله بال400 الراس كانت مليانة. اللي جت مع الخيل الباقي حالها حال الثاني الثالث الرابع الخامس. وبما أن مرتجح كان في سباق بروحه، نشوف اللي عقبه ولا؟ رابط فينش اثنين كلهم سوا، المذلوق ثاني وثالث المحتوى. بس أنصاري وين؟
خصوصاً أن أبو شيبة مسحوب ولا؟ مو بشغلك. مسحوب ابو شيبه. افتكيت عادل؟ ما هو افتكيت يعني حتى لو في ابو شيبه ما عنده مشكله مرتجع. بس أنصاري عنده مشكلة. تراجع مستوى بعض الشيء. اليوم ان شاء الله نقول يرجع مع فهد الفيد. روح شوف موقع سكب وشوف اول مركاض عندي. أول مركاض عند فهد، بس ما توقع عقب اللي قدمه اليوم نقدر نحكم عليه ونقول مستواه متقدم أو متراجع. وعلى هالطاري، ما تشوفون أن حسين الشويب مستواه وايد متراجع؟ هل بسبب النوعية أو تغيير في عمل حسين الشويب؟ فهمت عليك. لا أنا نفس ما أنا ما تغيرت، ولكن إذا ما عندك آلة لا يمكنك أنك تنتج أبدا. نقول النوعية عندي قليلة جدا. النوعية هذه اللي أجيبها للسباقات ترى يمكن لو عندي مدرب ثاني يمكن ما يستلمها صراحة. عندي نوعيات أنا، بس أنا أجامل ربعي فيها، وعندي يمكن 4 أو 3 مهارة هي الزينة ومستني عليها. بس مرتجح علمنا اليوم إن في أشياء ما تنتظر، في خيل ما تنتظر، وسباق وإنجاز وأداء ما ينتظر أحد. دور اسم غير بطلها لازم. انت تقولي له دوري وعلميني. دورت وفكرت بس والله عجزت ألاقي اسم. هالحصان ما ينوصف، وقلت ما لها إلا عبد الله، ويمكن يا الوقت اللي نفتح صفحة جديدة. معاهم. ايه هي مخربتها أول. يعني ما تدري؟ يعني ما أنت المؤيد وأنت المتهم، ولا هي جودية أنا عارف. والله إني ما خربتها مع أحد. أنا ماني لطيف معك. بلا والله لطيف. والله لجيت. وإحنا نحب الأحمر وما نحب إنه دايماً ننفهم غلط. أنت ما بدأت. أنا؟ ما بدأت. بس أنا وعبد الله شكلنا ما بنتفق. سامحنا الكفار ما نسامحك أنت. الحين أنا تقارني بالكفار. يمكن تعريف المبادرة عندنا مختلف. لا أنت بادري وأبد. أبادر بشنو؟ ما يحتاج أذكركم إيش صار، بس كان ودي يفهمون شيء واحد وبس، إن الأحمر يعرفون هم شنو، وعبد الله يعرف هو من. القائمة تعرف والناس تعرف، والمواضيع اللي تنطرح هي دايماً للنقاش وللحكم. المواجهة مرتجع في الصدارة بقيادة عادل الفريدي، يوسع الفارق في المستقيم الآن. ولا هذا يروح مستورد ويضرب المستورد ايزي بعد في 400 متر. الله ما يحتاج، قايل لك انا بيكسب بدون ما متكلف يعني بيكسب. مرتجح يسيطر. مرتجح بيقوم قدام، فيك حيل تعال. فيما النزال احنا فخورين في حصان مثل مرتجح يركض عندنا. ما شاء الله تبارك الله يقدم نفسه. الله يستر عليه ما شاء الله، والف الف الف مبروك الامير فيصل ولطاقم التدريب وعبد الله مشعل. حمد الرشيد بالضبط. المدرب حمد مع نبيل خالدية. لا المفروض ما يستدعون لي نهائيا لين يصير 100%. بالنسبه لنا ما في شيء. لا احنا متاكدين ولا استدعينا الا بعد ما رجعنا ملف. ما برويكم. شنو يرويني حمد؟ ما برويكم سر. شفتي هذه النقطة واحدة، هذه النقطة الثانية، هذه النقطة الثالثة. ليش عطيت الموضوع هالمساحة؟ ليش مهم نعرف إيش صار؟ ليش مهم نفهم؟ انتظروا شوي وبتعرفون كل الإجابات، وأنا وقتها وأنا حبيت إن أنا أتحفظ على رأيي لين ما نشوف شنو بيصير. احنا بنشرح القضية من أولها، احنا كنا ساكتين عليها لين تنتهي من اللجنة العليا من اللجنة الفنية. أما خلد شرح بشيء ما هو في حق زين ولا في حق التحليل زين. انت شفتي ها الحين ابى اشرح الوضع، انا ما عندي مانع اوضح الامور كلها. اوكي. المختبر جاء في 3 نقاط. 3 نقاط، فلا ادري الجماعه ليش ما حللوها؟ ليش ما راحوا دكتور مختص بالمختبرات؟ لأنهم يجيهم التقرير يا اما ايجابي يا اما سلبي، وهاي اللي يعتمدونه. لا ما اعطاهم ايجابي ولا سلبي. التحليل ما اعطاهم ايجابي ولا سلبي، اعطاهم احتمالات. هم راحوا للفقره اللي فوق ورجعوا. انا لو كنت اعرف انهم يدونوني شعره من النانو ما التمست، لكن انا ما ادري كيف هم افتروا على الامور هذه ولا انظروا الرقم 1
ورقم 2 ورقم 3 في التحليل. التحليل يقول انا ما لقيت، انا احتمالي شاك في الامر مضبوط ولا لا، يعني المختبر ما داني ولا بحاجه. هم دعوني وقالوا انت اعطيت لا 6، قلت لا ما اعطي لا 6. كيف انا اعطي لا 6 وانا عمري 50 سنه في المجال هذا وجائزه مقبله علي واعطي لا 6؟ قعدت تترجم هو يا المستشار، وش موقع المستشار في الوضع ذا؟ هل عنده خبره في المختبرات؟ قال ما هو صحيح، يعني كلامك غير معقول يا حمد، يعني عباره انه يكذبني هو يا مخلد. ايه قلت انت وش تبي مني؟ على اساس اني ما يحصل مني غلط عليهم. قالوا نبيك توقع على التقرير ده انها خلاص انها خلصت. قلت بشرط واحد، تعطيني التحليل. قال واعطيك التحليل. وقعت فيهم ثقة، لكن أنا يوم وقعتهم وقرأت التحليل انشالت الثقة منهم. شنو اللي يبني الثقة وشنو اللي يهدمها؟ عقب ما جاني التحليل شفت 3 فقرات تقرين الانجليزي. هذه اول فقره، ثاني فقره، ثالث فقره. اوكي. The approximate concentration. اوكي زين بعدين considered accurate. شفتي هذا ترجمتي انا له تحليلي، هذا هو هنا. تفضلي. وش داني المختبر به؟ The approximate concentration of احتمالية اوكي تركيز احتمالية ما يحكم فيه في احتمالية. تكونوا كذلك ان شاء الله. اوكي. Important that not only the analysis of the sample was only qualitative. من المهم ملاحظة أن التحليل كان نوعيا فقط. صح. وهذا المختبر يؤكد على ملاحظة مهمة جدا، وهي أنه نوعيا فقط، أي بمعنى لا يحتوي على كمية، وهي شيء أساسي بأي تحليل. ولذلك أشار لها المختبر وأفاد بأنها ملاحظة مهمة. صح. شفت الكلام الصح؟ طيب هنا تحت Since the analysis was not quantitative, concentration estimate cannot be considered accurate. خلاص هاي هي الجملة الفاصلة اللي هي الفاصلة. cannot be considered accurate. ما يمكن أن احنا نعتبرها نتيجة دقيقة. نعم نعتبرها دقيقة. أنا سألت المختبرات كلها، أرسلت في دكتور تعاون مع في بريطانيا، وقال الدكتور ولا يمسكونك ب1%. في عبارة اللجنة مع الأسف أنهم يفهمون في المختبرات. عندك تقرير اللجنة هنا؟ هذا تقرير اللجنة. شفتي هذا الميل اللي جاي؟ عارف شفته أنا. شفت هذا اللي جاي منها. شفتي هنا اعتمدوا على هذا الكلام، بس كلام هنا وهنا ينفي الجمالي كلها. هم ما رووني هاي، ترى هم رووني ما روش واحد اللي اني وقعت عليه بس. اي بس ليش ما رويتوني هاي؟ هذه عند شو اسمه ذا اللي طلبها المدرب. هذه هاي هو الريبورت تركيز، هذا مجرد تركيز المادة. هذا لما انت شو اسمه كمدرب تقول والله كم تركيز المادة، يقول لك هاي تركيز المادة. لا بس هو يقول هني since the analysis was not quantitative in nature, the concentration estimate cannot be considered accurate. اي بس مهما احنا بالنسبة لنا ما نعتبر هذا. ليه؟ ليش؟ لأن عندي زيرو تولرنس بالنسبة للمادة هذه، لأن زيرو، لأن عندي إعلان أنا من النادي إن المادة هذه أساسا ممنوعة بصفر، سواء صارت 0.3 ولا 0.4 ولا 100. It's zero. It should be zero. It should be zero. No way. مع الأسف المفروض اللجنة بإكماليها إن واحد إنه ما وقع منهم أو 2 أو 3 عبارة هم تحت إشارة المستشار. هل المستشار ذا خبير في هو دكتور في المختبرات؟ صح. المفروض الشخص هذا يكون له شغله حاجة بس، ولا يستشيرون المختبرات. أي واحد لازم يكون معهم دكتور راعي مختبرات علشان يصحح لهم الأسئلة. وأنا أتأسف منه. أنت شفتي أنا يعني
ظنيت ما كلهم مجملين، لكن كلهم أجملوا على خطأ، والخطأ هذا لا يمكن يسمحون به المسؤولين. ما علينا منه، صرف النظر، أنا ما عندي، أنا ما اعتبرت هذا شيء كقرار. بس هو عطوك شو اسمه التركيزه وقال لك انه لا تاخذ بعين الاعتبار، ترى هو مو بدقيق. اي بس انا ما عندي انا معطيني ماده ايجابيه، على اساس اعطاني ماده ايجابيه. اللجنه هذه لازم تطعم بواحد يفهم عن الجوكيه، لازم يطعم بواحد مختص دكتور عن الاختبارات علشان ما يظلم حد، عشان تقرا التقارير بالطريقه الصحيحه. بالطريقه الصحيحه. بأي حق مخلد يسرح ويشهر بي وهو ما قرأ التقرير؟ ما أعطيني مادة إيجابية، أقول له لا والله ما هي إيجابية. واضحة، أنا بالنسبة لي جاني مادة إيجابية. أبي تعرفون شنو وضعي حزتها؟ ولا أنا خبيرة ولا في موقع يسمح لي أعطي رأي، بس لما يكون فيه هالقدر من الاختلاف ما يصير نترك الموضوع ونقول خلاص. مروش الحقائق، مروش الحقائق مخلد، العتب على مخلد، ليه مروش الحقائق؟ المفروض يروش الحقائق اللي جاء من المختبر. واللجنة الفنية حزتها قالت إن شاء الله إن ال5 أيام القادمة بإذن الله تحسم الموضوع. وأنا ما فيني صبر. أنا أشكر اللجنة العليا رئاسة بندر ابن خالد على توصيلنا للعالمية، وأشكر الأمير عبد الله ابن خالد رئيس اللجان الفنية على توعيهم لنا بالصح، يدورون الصح وأنا أدور الصح. الصح ما يحتاج كل هالنقاش، ومصادر المعلومات الحين مفتوحة ترى. بحثت ودورت، وتبون تعرفون وين وصلت؟ من IFHA انزين شنو القوانين مالهم؟ وهي مكبتشره عندي. شكرا. معاك حق 1,000,000%. شكرا يا اختي. ايه يقول لك لازم اقل من 50% نانو جرام بر ملي، انزين، ولازم تكون كوانتيتيف. تمشون عليه. وبس عشان اكون واضحة اكثر، تقرير حمد كان مكتوب فيه من 3 ل 4 نانو جرام بر ملي، وكانت نوعية، والقانون يقول ان النتيجة تكون ايجابية اذا كان أكثر من 50، وإلزامي يكون كمي وليس نوعي. شفتوا الفرق؟ وهاي اللي في IFHA واللي موقعين عليه السعودية. وهذه آخر تحديث بتحصلونه في موقع الاتحاد الدولي لسباقات الخيل. من اللي وقع على هاي الأشياء مع الFHA؟ ما تعرف من؟ ما هو شغلي. فيعني بريء 1,000,000%. حمد بريء، خلص أنا برأت حمد، تأكدت وطلعت براءة. 4 إيه خلاص أنا طلعتك براءة، لأن مكتوب وموقع وكل شيء واضح. خلاص ما فيها لا يمين ولا يسار. ما أعرف شنو بيكون قرار اللجنة الفنية، وما أعرف إذا بتشوفون كل ذي قبل أو بعد القرار. والمفروض اللجنة هذه ما تبقى هنا، جميع واحد عنده مصلحتين تضارب ما نقبل، وأولهم المستشارين. ما يكون في النادي شخص له مصالح ثنتين تضارب مع النادي، خلاص أنت مالك خيل تروح لملك خيلك، ما تحكم على الناس. لك اسطبلات تروح للاسطبلات، أنت مستشار تروح برا النادي. نحن أنت هاي المستشار تقصد من فيهم بالضبط؟ أقصد اللي يكون إجمالي مستشارات. ما يصير، لازم نعرف من المستشار. لا حمد واجد مستشارين، ما هو بواحد. أبي المستشار اللي أنت تقصده. لا مستشارين واجد. أنا لا أعين 3، فلا أعم اللي له مصالح. فهم الكلمة هذه، اللي له مصالح تضارب مع النادي في النادي. من في مالك خيل يحكم؟ عاد هم يعرفون المعنى، أنت بعدين تسألين منهم. صدق فيه؟ أنا ما وضح. هاي ما تصير يعني ترى في أي مكان. إلا صاير فيه عندنا هنا لجنتنا هذه. إلا ما يصير. والله يصير، وموجودين مستشارين مالكين خيل ويأخذون استشاراتهم. مني هم يفهمون أنفسهم. من يقصد حمد؟ من أي ناحية تعرض المصالح؟ شنو لازم أعرف وشنو لازم يتغير؟ بقول لك شيء واحد، ملاك الخيل في أي مكان في العالم خاصة عندنا في السعودية. تعارض المصالح حقيقة ولا مجرد رأي؟ لو أنا في اللجنة وسألتني السؤال هذا صح ما أقدر أجاوب. الكلام اللي عندي وايد، بس انتظروا عليه بس شوي بعد.
شوي بعد. بنروح الشوط السابع كأس الاستخبارات. مع مين تروح؟ شوف الشوط السابع الصراحة هذا اللي يحير. والله ما ادري يا اخي. شوف نيم ذا وند انا اقول كويس. ترشيحك روح الأفلينا. أفلينا ليه؟ إن شاء الله بإذن الله. ليش؟ فرص جديرة بالكاس. ما حد قيدها. عند رب العالمين ان شاء الله كل شيء بيد الله. تمارينها زينه وامورها طيبه واللي الله شفناه كريم. منها في الطايف إن شاء الله. ممتاز. ان شاء الله. خلاص ان شاء الله باذن الله. مو بتقول ايه بتاخذ الكاس نفس كل مره؟ كل شيء بامر رب العالمين، مو بامري انا ولا بامر السباق. يعني احس مستوى ثابت، مسافه ممتازه. ان شاء الله توفيق عند رب العالمين باذن الله. شنو تقول طبعا انت؟ في خير اليوم. في خير ايه ما كويسة عليه، وممتازة. في سودد. بإذن الله الكريم إذا ما خانوا التدبير بإذن الله غير يصور. إذا ما خانها التدبير بيكون اليوم موجود سودد. إيه بس عبد الله مشرف مدرب كبير وعارف حصان. الورقة الرابحة بالشوط هذا سودد، ويكون صمام الأمان له بدر المغترة. دام انه منتصر عبد الله العوفي معه الاسبوع الماضي واليوم مع سودد درة المغترة، اتوقع بدر المغترة، اتوقع ان الاعتماد كله راح يكون على بدر. لا كلهن 3 رؤوس شانس بالشوط. مونشوكس حصان بطل، بدر المغترة كسبان عليه العوفي آخر سبق. خياله عارف له وكسبان عليه سنة راح يتضارب بإذن الله. والركض الطايف وخيل ثاني يركبه ما يعرف له؟ لا عاد هذا لو حتى تحت خط، فبس انه حسام ماشي معه تمام ومدرب وعارف انه خياله تمام وكلش تمام الحمد لله. ليش الواحد يتفلسف زياده؟ هو عارف الا خلى عليه. مرة أنا صراحة ما أيد تنزيلة الخيال من الحصان اللي خلاص كسبان عليه وماشي معه. واجد شفنا يعني خيالة ينزلون ويروح مثل مدرب يدور لا أبي مثلا الخيال فلان هذا أقوى وهذا ما أدري ايش يسوي، يركبه ولا يسوي شيء. اسم واحد وبالشوط كاس أتوقع فالينا. تتويج مونشوكس. التتويج الحين ما نعرفه عبد العزيز. حصان كل مسافات 1600 ذيك حصان ممتاز. ايه اعرف، بس انت تعرف شنو يصير في الخيل اللي اول مره تركض على هاي الارضيه؟ شالح ما تجهل هالفكرة هذه، أكيد محسب لها ألف حساب لهالنقطة هذه، لكن برضو تبقى على قولتهم على قولتهم في خيل تلقى أقل منه مستوى بس يغلب عليه إنه يلعب بين أرضه وجمهور. يبقى عنده 100 عذر الحصان هذا، أول مشاركة ومضمار جديد ومن قارة لقارة، يعني يبقى الحصان هذا له أعذار. بس هل تتوقع أن ما دام جايبه على شوط كاس بيدور لها أعذار؟ لا شوف مرات الملاك يعني حصان يجيبونه من برا ويهقون فيه تهقوه. فيوديه كاس، يعني فالحصان يغدى عاد. الحصان لما يركض راح يشوف القراءة اللي صارت، بس ممكن انك تجي توديه بكاس وصد شغله زين واموره زينه، بس انه لسه على الدعسات هذه. لكن الحصان لازم تحطه بين الاعتبار. قبل هذه الانطلاقه فتحت البوابات على بركه الله، اندفاع علي جياد وافراس ال3 سنوات فاكثر متنافسه على كاس الياس. ترى في وايد أشياء لازم ناخذها بعين الاعتبار، ويمكن فعلا صعب نقيس ايش كثر مهمة أفالينا صعبة اليوم. شوف أنا احنا كل في الشوط كلهم ابطال. بالنسبه لي انا اليوم كلهم ابطال. أفالينا بطلة الأبطال ان شاء الله يا رب ان شاء الله. انت تتكلم عن ان شاء الله عن ما شاء الله عن 11 طول، قلت لك خبره في المسافه، اذا تمارينها نفس ما قالوا هالاسبوع ممتازه. بس ممكن هالشهرين هذه اللي يعني من بعد سبقة الكاس الى هالفتره هذه هالشهرين هي يعني ممكن يكون عندها يعني نوع من الثقل. كان عبد العزيز بن خالد ما شاء الله تبارك الله ما سجلها بس بالكاس الا هو مره عارف وش فرص امكانياته. يعني هي فالينا عندك كويسه، عندك نيم ذا ويند الاسبوع اللي راح صح انها مدبل في هذا السبق، لكن الاسبوع اللي راح سوى سبق استعراضي خيالي. بس ما يضره اليوم الاسبوع الثالث؟
ابو ناصر ما شاء الله عليه تبارك الله، هذه هوايته التدبيلات ما شاء الله عليه تبارك الله، ونتائج خيله تكون ثابته يعني. اذا دبل تجي خيله هزيه. اذا دبل فواز الغريبان تجي خيلها هزين. يعني اليوم راح يكون نيم ذا ويند افضل اسم في الشوط. ممكن بينه وبين فالينا وسودد، 3 روس دي هي الكويسه يعني. بس في شيء واحد يبقى، اوكي؟ انا الحين الترند في اذوني كلمه قالها واحد، انه فالينا زينه بس مع الافراس. مع الافراس. حصن لا. يعني هاي مستواها مع الافرس. وجهة نظر. شوف افرس كيف هي جلد الحسن؟ لا هذا التوفيق عند ربنا. لا كيف السؤال هذا يطلع هي جلد الحسن محتاج شرطول. الفرس هذه يحبها ومتفاعل فيها والله كريم. عاد اجتمع. اليوم عبد العزيز بيحمل كاس الاستخبارات. غلامي يا رب يا كريم. كذا عندي احساس من البارح راودين انها بتاخذ وان شاء الله. سودة خطير بس يقوم مدور الهين الكايد احلى ان شاء الله باذن الله تعالى. بالمركز الخامس تتويج في هذه الصورة، بينما في المركز الثالث متابعينا الكرام في حصان صراحة مترددة نذكرها ولا؟ الموسم الأول جاء ضيف ورجع. جاء الكاس السعودية ورجع بعدين. الحين جاي طالما مقيم، تو مسوي بطاقته وخالصه. طلعت الفيزا له؟ طلعنا الفيزا. إذا كسب الكاس اليوم مطلع فيزا، اليوم طلع دبلوماسية. إذا اليوم كسب الكاس يعني داش الاستخبارات البدري هذا. التقدم يأتي من البدري في هذه الأثناء، بينما هنا التقدم مترددة نحسبها حسب التتويج ولا بعد لا؟ يعني اليوم البدري نقول مفاجأة الشوط ولا توه؟ لا والله بدري. لا والله بدري على البدري. بس صدق يمكن بدري على البدري، بس إذا نيم ذا ويند قدر على الموجودين بيكون لنا كلام غير. بينما نيم ذا ويند يبحث عن طريق للتقدم، بالفعل يجد هذه الطريق أمامه. تشتد المنافسة ما بين سعدد ونيم ذا ويند في المسار الخارجي، بينما تتويج يترقب في المركز الرابع. إذن مشاهدينا سعدد يتقدم بقوة في الأمتار الأخيرة. سعدد يتسيد، الأحمر يتسيد بتقدم سعدد الجواد المميز. سعدد بعدد كبير من الأطوال. سعدد الأحمر ابن تبيزور على خط نهاية وكأس الاستخبارات العامة في الشوط كان غير، ويمكن لا أنت توقعت ولا أنا توقعت أن الأحمر بيسوون البيس كذي. لا كنت متوقع الشوط انا صراحه، مرشح سعدد بس لا توقعت أن فرسنا تاخر شوي ولا ما يكسب اليوم. شوفي انت كنت تبين التحدي قبلها، لا انا اتحدى فيها بعد السبت هذا. ما تخسر اليوم. ايه نعم صح، ما حصل الخيال طريق دخولها وكرجيتها. وليش تاخرت؟ والله بسأل انا الحين، هو يقول فرسنا فيها برود شوي منطقه السترت تقوم كويس بعدين تبرد. ثقيله يا استاذ، ثقيله الفرس. من ال800 درت اني ما راح اكسب، من ال800 درت اني ما راح اكسب. فرسي الله يبارك فيها بالعاده من هزه اذا صارت فورمتها على طول تلبي معي. اليوم لا والله ما قصرت هيك حيل، ضغطت على نفسها. لا شوف يا عبد العزيز خياله هو اللي شغلها، فرسنا عليها مو بنقص، بس الفتره الكبيره اللي مركضتها هذه. يعني سعدد راكض اسبوع راح، نيم ذا ويند راكض اسبوع راح، مدبلين. فرسنا لها يمكن شهرين تقريبا او اكثر شوي مركضت، لكن الحمد لله والله راضي انا ومبسوط. ما حصن اليوم ولسه بركضها ان شاء الله مع حصن ومع فراس. يقعد مع سعدد ان شاء الله. ايه سعدد بطل، اذا جلدته اليوم ولا ضربني هو فاز، اللي قدامك بطل. ما هو حصان عادي يعني، حصان كسبان 11 سبق، كسبان اليوم 12 اتوقع وبوقت. يعني الحمد لله فرسنا ما هي بالمستوى اللي مو بجيد، لا مستواها مطمن اليوم. سبقها الجاي ان شاء الله بتكون افضل. انت تذكرين بالطائف اول سبق ثالث، ايه وان شاء الله هذه هي صح. ايه وحتى في السبق هذه كان لها ظروف في الشوط. الحمد لله انا مرتاح ومتفائل. بس مو سرعه الشوط ما ناسبتها، يعني السرعه اللي سووها الاحمر اليوم ما ضرت افلينا. لا بالعكس، كان المفروض انه في صالحها هذا. اوكي كان المفروض انه بيكون في صالحها الشوط، بس بسال عبد العزيز الموسى وانا اثق فيه. بسال الان وبشوف وش الوضع. سبقها اللي في الطائف يوم تضرب لك الفرس لفت ال 400 اول واحده. ايه اول واحده فما قدروا يلحقونها. اليوم لو لافه تمشي ثاني او اول ما اتوقع يلحقونها. هذا الشيء الثاني، اول فرس كانت تشتغل هنا مدام عبد العزيز، الحين صارت تشتغل ميدان جنادرية، وكل اهل الخيل يعرفون الميدان الجنادرية اول ما رجعت اخي من الطائف مهم ارضيه ما كانت ممتازه. ففرس مثل هذه صعب انك تضغطها بالشغل عشان انك والله تجيبها 100% على السباق. لو كنا هنا نشتغل
ممكن نسوي السياسة ذي، لكن فرس بالجنادرية وفرس غالية وفرس زينة حرام إني أخسرها بسبة إنه أضغطها عشان أجيبها السباق. الجنادرية كان سيء مرة ما تقدر، فرس كل قلباتها كذا مليان، ما تقدر تدف الخيل تخثع، ما تقدر تقول بصح. والحمد لله. مرة سيئة صراحة، يعني هذا كلام صحيح، يعني احنا بنعاني منها وخايفين على خيرنا، ما بنعطيها على قولهم التمرين القوي كله بسبة السيدة ما تتحمل. ميدان الجنادرية بني له وقت ثاني، لكن صدق كفو على سودد اليوم. بس تتوقعون انه فاده الوزن؟ سودة حصان بطل، يعني ما فرق زي شفت انت بس فاده مع الاسماء القويه ذي الوزن. وش 3 كيلو ترى طايح، بس يعني مو هو تفرق 3 كيلو. بس شوف الوقت اللي جابه هو، خل 3 كيلو 4 كيلو جايب وقت حصان موفق. مو هي وجاهزيه، راكض الاسبوع اللي راح راكض واخذ الاول وكان عليه عبد الله العوف. ومن اللي جاء ثاني؟ نم ذا ويند. وش مسوي الاسبوع اللي راح؟ برضو راك كسبان. لو ما دبل يكسب اليوم. لا ما هو موضوع انه سودد، ما اتوقع انه ينضرب بالشوط هذا صراحه من اي حصان. بدر المغترة وينه؟ ايش فيه اليوم بدر المغترة؟ الحمد لله على السلامة حق عبد الله، صاد كسر بسيط في السباق، بس صالح ما كان يعرف وكان مصر يسأل ايش صار. ما هو حصانك اللي بالطايف؟ اهم شيء كسب الاحمر. ولا بيتكلم. مو بس عبد الله اللي ما يبي يتكلم. الله يرحم والديك. بس ما أعرف يبيني أفكر عن تتويج ولا عن موضوع ثاني أنا وأنت نعرفه، وحتى لو ما نعرفه مهم أن تكون عندنا القدرة نقول أن نعرف ولا ما نعرف. مهم أن تكون عندنا القدرة نقول إيه أو لا. في النهاية أنك تجهل شيء مو عيب ولا غلط، يكفي أنه ما تجادل على خطأ. في النهايات ليست إلا بدايات، ولكل سباق بداية أخرى عند أهل الخير.